اسمها جبهة الجهاد والتحرير والخلاص الوطني. أصبح الأستاذ عزة الدوري رئيسا أو قائدا لها عسكريا وسياسيا، والمتحدث هو نائبا له في هذه الأمور اللي تخص الجهاد. فيجب على كل مسلم في هذا البلد اللي هو العراق أن يقاتل ويدافع لتحرير بلد الإسلام وبلد الخلافة. ويجب على كل مسلم مو عراقي والتحرير شنو؟ اسمعني أخي. نعم. يجب على كل مسلم غير عراقي أن يأتي إلى العراق ويقاتل الكفار. طيب، والمشركين. شرع فرض عين كما الصلاة فرض عين عليك. يجب عليك كل شخص الآن لم يحمل السلاح ويقاتل المحتلين. ومن جاء معهم على دباباتهم. أنا أعتقد أن أحذية البعثيين اللي كانوا ينتعلوها قبل الاحتلال أشرف من كل الذين جاءوا على دبابات. بعدين الدول العربية، السعودية والأردن ومصر، وصار لقاءات بيننا وبينهم، فطلبوا أن نتواجد لندافع عن حقوقنا، ونصحونا أن يكون لنا وهذا الأمر. بوقتها الدول العربية جابت موافقة من الأمريكان رغم أنوف بالعملية السياسية، فحضرنا. فإحنا كنا محتاجين. أنتم راضين تكون رئيس البرلمان اللي اجى في وقته المقاومة جابته لأنه يمثل جهة من هذه المقاومة، وكذلك أعضاء في البرلمان وفي الحكومة إلى آخره. يعني الدكتور محمود المشهداني طبعا قال أنكم دعمتم القائمة العراقية بالانتخابات الأخيرة. كان أكو بعالم اضطرار تمر به أنت. احنا ضد العملية السياسية ونبرأ منها، ولكن العملية السياسية عندما يكون أناس أقرب إلى الثوابت وأقرب إلى الوطنية وأعلنوا ثوابت وحدة العراق وعروبة العراق وخروج قوات الاحتلال ومسائل كثيرة اللي نحن نؤمن بها، فأهلا ومرحبا. السعودية ايش بيها؟ السعودية ما عندها تدخل بالعراق؟ لا، السعودية يا ريت. يعني يا ريت الآن أنا يا ريت السعودية، يا ريت تتدخل، يعني يا ريت تتدخل بالعراق، يا ريت تتدخل بلد